شيء، ما ابي شيء. سولفي براحتك. الحب مدمرني. اعتراف صريح، الحب مدمرني، رسالة الى الحبيب. اتمنى له حياة سعيده. انا عايفني هو تقريبا صار 5 اشهر، 4 اشهر هيك متزوج. تزوج؟ يعني سابقا. كان. إيه، احبه هسه وبعد احبه، هسه وبعد احبه. باع الوفاء اللي وين وصل؟ متزوج؟ ليه هسه بعد تحبه؟ هو وعدك بالزواج؟ لا، ما وعدني. صحيح هو متزوج وصاحب وليد هو، بس وعافني، بس انا يعني مشاكل عائلية يعني صارت وانتهى علاقتي به. تخافين عليه على مود ما يتأذى. ما اريد اخرب حياته. راح يحبك بالزايد. اي، انا ما اريد ادمر حياته. صار لك ايش قد ما شايفته؟ حوالي صار 4 اشهر، 5 اشهر. شنو رايك اذا يجي منها هسه؟ اتفاجئ، ما اعرف، اتفاجئ. وصلي له رسالة. رسالة من قلبك، انت كيفك؟ ايش تحكين انت؟ هذا المايك لك واحكي. اقول له احبك واظل احبك انا. خوش ولد وفي وهاي. بس مشاكل عائليه، ما اريد اخرب بيته ولا اريد اخرب حياته، لذلك انسحبت اني. هو الحب تجارب. تقدرين تحبين مرة ثانية. لا، ما احب، ما اريد اجرب بعد. طبعا اخاف. جديد؟ لا، ما عندي جديد والله. احب الرجال الشخصيه، كانت شخصيته حلوه، هو شخصيته كانت كلش حلوه، احب الشخصيه. هذا هو.